مدرسة شكيب إرسلان، وذلك للإدلاء بصوته للانتخابات البلدية والاختيارية. الرئيس سعد الحريري كان قد استقبله المواطنون بحفاوة، وهو دخل الآن إلى خلف الستار حيث يدلي بصوته لانتخاب أعضاء المجلس البلدي. طبعا هذه الغرفة هي في رأس بيروت، وتحديدا في فردان، قلم رقم 17 ثانوية فردان، وهي ناخبو الطائفة السنية من سجل 1357 إلى سجل 1595 وغرفة رقم 1. إذن أدلى الرئيس سعد الحريري أو يدلي في هذه الأثناء بصوته في قلم الاقتراع. وبطبيعة الحال أيضا بعد أن يوقع الرئيس سعد الحريري سوف يتوجه مباشرة إلى مقر المخاتير أو خلف الستارة أيضا لاختيار أعضاء المخترة، وهو يعني الرئيس الحريري أيضا سيقترع للمخاتير، وهو كان قد وصل منذ بعض الوقت، وهو طبعا استقبل بحفاوة من قبل المواطنين والمندوبين الذين تواجدوا في الأسفل. ومن المقرر أن يدلي الرئيس سعد الحريري بتصريح بعد أن يقترع. إذن دخل إلى خلف الستارة أيضا لاختيار أعضاء المخاتير. بعض المندوبين يعني يحاولون التقاط السيلفي أو يتحضرون لالتقاط السيلفي مع الرئيس سعد الحريري لدى خروجه من خلف الستار، وهو خرج الآن وفي طريقه إلى الصندوق ليضع إذن الرئيس الحريري يعني قال زي ما هي، في إشارة إلى الالتزام ودعوة المواطنين يعني بالالتزام باللائحة كما هي. ومن المقرر أن يعني يصرح الرئيس سعد الحريري. إذن سيتم، سنحاول أن يعني اليوم هو يوم عرس لبيروت، واليوم هو يوم ديمقراطي بامتياز. ننزل لندي صوتنا بكل ديمقراطية وبكل حرية. أنا انتخبت اليوم لائحة ليبياتي زي ما هي. الله يخليكي. واليوم نشوف انه لائحة ليبياتي فيها كل الكفاءات وفيها كل المكونات السياسية بالبلد وببيروت.
ان شاء الله الله يوفق هاللائحه، وهي امام ان شاء الله اختبار كبير بالتنفيذ ان شاء الله بالمستقبل. بنتمنى انه هيدي الانتخابات ايضا تفتح الباب للانتخابات الاخرى الرئاسيه والنيابيه بالمستقبل، تكون بادره خير ان شاء الله. وهذا بيثبت انه لبنان فيما يخص ديمقراطيته بخير، ونحن قادرين انه نقوم بانتخابات، وان شاء الله بالمستقبل نقوم بهذه الانتخابات. دولة الرئيس انتخابات سياسية أو إنمائية اليوم؟ هي انتخابات سياسية بامتياز وإنمائية. ما حدا يخبرنا انه الانتخابات منا انتخابات سياسية، هي انتخابات سياسية، وبيروت بدها تفرجي شو هي هويتها السياسية. عم تخوضوها ضد مين بالسياسة لكان؟ بنخوضها لمصلحة إثبات انه بيروت ما زالت بمسيرة ومسيرة تيار المستقبل والشهيد رفيق. دولة الرئيس عم تضع شو بيعني بالنسبة لكم؟ غياب حزب الله عن لائحة البيارتي شو بيعني بالنسبة لكم؟ شيء إضافي لبيروت. دولة الرئيس ليش عندك خوف على المناصفة؟ ليش خوفك على المناصفة اليوم؟ أنا بهمني المناصفة لأنه هيدا الشيء أرساه الله يرحمه الشهيد، نحن بدنا نحافظ عليه، نحن بنؤمن بهيدي المناصفة، ونحن دائما بوسط هالأجواء الاحتقان بالبلد. ما في شك انه في ناس عم تتجه الى اجواء مش على المناصفه، ونحن عم نحارب هذا الشيء، لانه بدنا نشوف بيروت مثل ما بنشوف لبنان، مثل ما بنشوف الطائف اللي مليء بالمناصفه. هذا نحن كيف بنشوف البلد، وهذا كيف دولة الرئيس بس حضرتك عن رئيس رفيق الحريري العونيين اليوم باللائحة؟ أنا برأيي إنه اليوم التوافق السياسي عم يخوض، أظن العونيين هن مع المناصفة مش ضد المناصفة، العونيين هن مع إنماء بيروت مش ضد كيف بتضمن إنه ما يبقى الوضع زي ما هو مثل ما نزلتها زي ما هي؟ لا، الوضع إن شاء الله بالبلد حيكون أفضل بكتير. اليوم نحن انتخابات نيابية قريبا؟ أنا مع الانتخابات النيابية بعد، أكيد الرئاسية قبل، ولكن بقول لكم من هلا إذا بده يكون في انتخابات نيابية نحن معها. دولة الرئيس بس إذا